السلام عليكم حبايبي، شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا راح نبدي من هنا ننطلق للبصره. ما اعرف، اعتقد بالطريق راح يصير 8 ساعات بالقطار، مو؟ راح يجي وياي حمود ابو جاسم ونعمه مصورنا، وهذولي ما يقدرون يعرفونا طبعا. يلا في امان الله، يلا bye bye. هسه وصلنا محطة القطار، يقول معمل ما طابوق. لا خوش قطار ولا يهتز ولا هاي. هسه تقريبا الساعة 4:30، وهسه يلا طبينا الناصرية، وتحياتنا لأهل الناصرية الغاليين على راسي. طبعا هسه يلا وصلنا البصرة، واعتقد محطة المعقل هي المعقل. وهذا هم ذول جماعتي نفسهم بس سابحين. طبعا هسه احنا بالبريد مال البصرة. شوف صندوق البريدي. هذه فتحات مال المبردات. تعال خلينا نصعدكم نشوف. صندوق البريد. سلم الراقب نور حبي. بعد قلبي مصطفى. نور قلبك. هذا البريد مالته فلش. يخبل هذا. شلون وصلك يمينكم؟ هذا البريد مالتهم بس ناسين الباسوار. بس والله ما صار. نور عبودي. بعد قلب مصطفى حبيبي. نور قلبك. هسه احنا حاليا وصلنا ببيت حسين الراقي، خطيه ما قصر، اجى بالكيه مال عبود. عبود قال تعال عبودي. تعال ابو سمرة. بعد قلبي. على اساس انا اشقر. طبعا هسه احنا مبدلين ورايحين التايم سكوير. فيها فرقه لقيتها، فرقه تيارا. حلوة تيارا. هاي عرفتوها؟ شوف هاي عليه من هاي الشغل هذا 4K شغل 4K. هاي جيون اموت عليها. شنو رايكم بهاي الغرفة؟ شوفوها مستاهلها مو؟ بس واحد يشوف النمارة. لا الله يبعدنا. طبعا هسه احنا رايحين للتجمع البصرة لاند. منورين شباب. فديتكم. يلا خلينا نطلع يلا. يا ابوي عندهم وصلتني قالت لا تطلع بالشمس. وهسه اخذنا تاكسي ورايحين للبصره لاند للتجمع. شوفوا طبعا هسه يلا وصلنا البصرة لاند، وهاي جمهورنا الغاليين من البصرة. تحياتنا لكم حبايبي. اموت عليهم. طبعا يا جمهورنا غاليين منورين. طبعا يا حبيبي يا حبيبي منور البصرة كلها. حبيبي خالي. هلا بيك كلها. قولي. هسه انا جيتكم 500,000 مشترك، نص مليون. اوعدكم بالمليون جايكم. حبايبي، وهسه وصلنا محطة القطار، وطبعا ابو علي الغالي ما قصر ويانا والله، والله ذهب ذهب، فدوى قلبك. اسفين وياكم على القصور. لا معوض، صدق كذي. تلقون رابط قناة حسين الراقي بالوصف. ماشي، خلينا ندعمه، خلينا نوصله، ما قصر ويانا. 500,000. تدلل عبودي. بعد قلبي. العلم. حبيبي. طبعا هذا ابو الوقفات، حسين ابو الوقفات، والله ما قصروا، ذهب ذهب. اهل البصرة كلكم ذهب، وشوفكم ما تجون بغداد احنا خادمينكم، ماشي؟ فدوى قلبك. البصرة راح تظلم من وراك. لا لا يا معود، ان شاء الله نجيكم، يعني هاي مو بس هاي بعد. ان شاء الله كل حبيبي، فدوى قلبك. حبايبي، هسه يلا وصلنا لبغداد، وهسه الساعة 4:10، وصلنا شوية، طلعنا من هناك الساعة 7 من البصرة، هسه يلا وصلنا. الحمد لله على السلامة شباب. يلا ولهنا.